بقالنا فترة بنسمع عن النيوديميوم وازاي ممكن يغير مصير بلدنا. بس الحقيقة انه قليل قوي من الناس يعرفوا ايه هو النيوديميوم فعلا وبيستخدم في ايه. ولان في اخبار كتير مضللة عن الموضوع اليومين دول، انا هنا عشان اقولك اللي محدش قالهولك عن النيوديميوم، زي ما قال ديفيوزيم. ازيكم يا عشاق الهندسة، انا اسمي ايجور فيليبي، واكيد سمعتوا عن مصطلح النيوديميوم قبل كده. بس الحقيقة ان ناس كتير تعرف الاسم لكن مش عندهم اي فكرة هو ايه او بيستخدم في ايه. والاسوأ من كده ان النيوديميوم بقى بيتذكر كتير في الاعلام، وده بيخلي المعلومات عنه تبقى مش دقيقة او حتى اشاعات مش صحيحة. فعشان كده فكرنا انه هيكون كويس نجيب لكم معلومات موثوقة من المصدر نفسه. فالنهاردة هقولك اللي محدش قالهولك عن النيوديميوم، وبالتعاون مع شركة CBMM. وللي ما يعرفش، شركة CBMM هي رائدة عالميا في إنتاج وتطوير تكنولوجيا نيوديميوم، وهي شركة برازيلية موجودة في مدينة أراشا في ولاية ميناس جيرايس. بس يلا بينا، إيه هو النيوديميوم؟ النيوديميوم هو معدن انتقالي ورمزه NB ورقمه الذري 41 في الجدول الدوري. اكتشفه الكيميائي الإنجليزي تشارلز هاتشت سنة 1801 لما كان بيحلل عينات، وفي البداية اتسمى كولومبيوم. الغريب ان في سنة 1846 اعاد اكتشافه كيميائي الماني تاني اسمه هاينريش هوز وسماه نيوبيوم، وكان فاكر انه عنصر جديد. لكن بعدين اكتشفوا ان الكولومبيوم والنيوبيوم هما نفس العنصر. وفي سنة 1949 تم الاعتراف رسميا بالنيوب يوم كعنصر انتقالي. بس ازاي يعني؟ هو معدن انتقالي. ايوه، النيوبة يوم معدن بيتصنع من خامات بتتلاقى في التربة او في الصخور، والعملية دي مش بسيطة زي انك تحفر حفرة وتلاقي نيوبة يوم. في معادن زي النحاس والذهب ممكن تلاقيها في الطبيعة في شكلها النقي، اما معادن تانية زي النيوبيوم والألومنيوم لازم تعدي على عمليات كيميائية ومعدنية عشان تتحول لمنتجات نهائية. عشان ننتج النيوبيوم بنستخدم خامات زي الكولومبيتا تانتلايت، اللوباريتا والبيروكلور، والأخير ده هو الأكثر انتشارا هنا في البرازيل. وللي ما يعرفش، ده هو البيروكلور، الخام اللي بيستخدم في إنتاج نيوبا يوم في CBMM، وبيبان زي تراب عادي بنشوفه في أي مكان. عشان نفهم أكتر، هنا عندنا الصيغة الكيميائية للبيروكلور، وزي ما احنا شايفين جوه تركيب المعدن ده في فعلا النيوبيوم اللي بيرمز له بالرمز NB. أما لما بنتكلم عن المعادن وبالذات معادن الانتقال، فهي بتمثل مجموعة في الجدول الدوري وليها صفات معينة. المعادن الانتقالية دي معروفة انها مبتكرة وعناصر ليها كثافة عالية جدا، وكمان درجة انصهارها مرتفعة، يعني بتسيح عند درجة حرارة عالية جدا. النيوبيوم بيعتبر من ضمن المجموعة دي من المعادن الانتقالية، مع عناصر تانية معروفة زي مثلا التنجستن اللي بيتستخدم في سخانات الدش الكهربائي. بس ماشي، لحد دلوقتي احنا بنستخرج البيركلور من الأرض وبنعالج الخام ده وبنستخرج النيوبيوم في عملية بسيطة، صح؟ يا ريت لو كانت بسيطة كده عشان نوصل للمنتجات النهائية من النيوبيوم اللي بتتباع لمجالات الصناعة المختلفة. الموضوع محتاج أكتر من 160 خطوة بتشمل عمليات معدنية وكيميائية، وبتحتاج تكنولوجيا عالية جدا. وفي نهاية كل العملية دي بنوصل للمنتجات النهائية، وأهمها حديد نيوبيوم اللي هو سبيكة معدنية بتدخل في هياكل العربيات والكباري العلوية وخطوط الغاز والسفن. وعندنا كمان أكسيد النيوبيوم اللي بيستخدم في صناعة التلسكوبات وعدسات كاميرات المراقبة وبطاريات العربيات الكهربائية. السبائك من درجة الفراغ بتستخدم في صناعة محركات الصواريخ والطائرات. والنيوبيوم المعدني اللي تركيز النيوبيوم فيه أكتر من 98% بيستخدم في أجهزة الرنين المغناطيسي وأجهزة الأشعة المقطعية ومعجلات الجسيمات. هنا في البرازيل في أبحاث وتطوير تكنولوجيا كتير لإنتاج واكتشاف تطبيقات جديدة للنيوبيوم، وعشان كده ناس كتير بتعتقد إن النيوبيوم نادر وإنه موجود بس هنا في البرازيل،
وده كمان معلومة غلط. النيوبيوم مش عنصر نادر. غير البرازيل في أكتر من 85 موقع في معادن ممكن تتحول لنيوبيوم في كل القارات. اللخبطة دي بتحصل عشان البرازيل دلوقتي هي أكبر منتج للنيوبيوم في العالم، وده مش معناه إن كل النيوبيوم اللي في الكوكب موجود هنا. اللي بيخلي البرازيل مميزة هو إن عندنا خبرة أكتر في تطوير تكنولوجيا بتستخدم النيوبيوم، وده بسبب سنين طويلة من البحث. بس في ناس بتيجي تقول إننا مش بنستفيد حاجة من النيوبيوم، وإنه بيتباع برخص التراب للدول الكبرى. فكر معايا، لو أنا عندي شركة خاصة بتطور منتج، أكيد عايز أكسب من المنتج ده، ولو بعته برخص التراب في الآخر هفلس. زي أي شركة خاصة ممكن تتخيلها، هتنتج وتطور وتعمل تكنولوجيا جديدة عشان تبيع المنتج بسعر يغطي كل التكاليف دي ويحقق ربح، وكمان يفضل عندها قدرة تنافسية في السوق. بس لو عايز تعرف قيمة النيوبيوم في السوق العالمي، طن واحد من منتجات النيوبيوم حديد النيوبيوم سعره الأساسي في السوق أعلى 10 مرات من الألومنيوم، وحوالي 20 مرة أعلى من نفس الكمية من الحديد الصلب. قيمة حديد النيوبيوم النهاردة تتراوح ما بين 36 ل 40 ألف دولار للطن، والقيمة دي بيحددها السوق حسب توازن بين قانون العرض وطلب المعروف. وبعض المنتجات الخاصة من نيوبيوم ليها سعر أعلى كمان، وممكن توصل ل100 ألف دولار للطن. بس إيه اللي مميز في النيوبيوم؟ وفين فعلا ممكن استخدمه؟ النيوبيوم معدن متعدد الاستخدامات ومرن، وكمان مقاومته عالية للتآكل، وزي ما قلت قبل كده هو عنده نقطة انصهار عالية، وكمان موصل فائق ممتاز. مثلا في أنابيب نقل الغاز بيستخدموا حديد النيوبيوم عشان ينتجوا سبائك معدنية تزود مقاومتها الميكانيكية. حتى الكميات الصغيرة من النيوبيوم في حدود 0.01% ممكن تزود مقاومة الصلب لحد 25%. يعني بنسبة صغيرة من النيوبيوم بيكون فيه فرق كبير. مثال تاني على الاستخدام هو في التنقل، بيساعد العربيات تقلل وزن الشاسيه ويزود قوتها الهيكلية وبالتالي أمانها. واحنا ممكن نشوف ده في عربية مركبة خدمات المنفعة اسمها اكسو ان بي. شراكة اتعملت بين شركة جي فون ريسنج، ودي شركة برازيلية متخصصة في إنتاج العربيات والمحركات الخاصة بالسباقات، وبين شركة كومبانيا برازيليرا دي ميتالورجيا إمينراساو نفسها. استخدموا صلب ميكروليجيد مع النيوبيوم في هيكلها. بفضل الاستخدام ده قدروا يزودوا قوة الهيكل وكمان يقللوا وزنه بنسبة 10% مقارنة بالمنافسين. وكمان ده جاب فوائد في تكلفة التشغيل، وخلى فيه توفير في استهلاك الوقود، وزود عمر المكونات. بس أظن إن اللي الكل بيتكلم عنه اليومين دول، واللي حتى عملنا عنه فيديو قبل كده، هو البطارية المشهورة اللي فيها نيوبوم. وهنا أنا عايز أوضح نقطة فيها لخبطة كبيرة، وكمان بتشوف اختلاف كبير في بعض مواقع الأخبار. في سنة 2018 شركة CBMM وتوشيبا عملوا شراكة عشان يطوروا بطاريات ليثيوم، بس بأنودات مخلوطة من نيوبوم وتيتانيوم. دلوقتي فكر معايا، احنا بنسمع كتير عن العربيات الكهربائية في كل وسائل الإعلام، والمشكلة اللي بنشوفها في العربية الكهربائية هي وقت الشحن ومدة البطارية وكمان عمرها الافتراضي. عشان كده البحث عن البطارية اللي فيها نيوبيوم ركز بالظبط على الطلب ده واهتمام السوق، وفي الآخر الشراكة دي نتج عنها بطارية بشحن فائق السرعة وعمر أطول وزيادة في مدة الاستخدام وكمان أمان أكتر. وعشان تاخد فكرة، البطارية دي في عربية متوسطة الحجم ممكن تديك مع شحن كامل في 10 دقايق مدى يوصل ل 350 كيلومتر. مؤخرا شركة CBMM أعلنت عن شراكة جديدة مع فولكس فاجن للشاحنات والأتوبيسات علشان يجربوا البطاريات دي في الأتوبيسات الكهربائية. الاختبارات دي هتعمل السنة دي في مصنع فولكس فاجن في ريزيندي في ريو دي جانيرو، وبعد كده في شركة CBMM نفسها هناك في مدينة أراشا. ولو حابب إننا نتابع الاختبارات دي عن قرب سيب لنا تعليق هنا. والحقيقة إن نيوبيوم بيعاني من الشائعات والأخبار الكاذبة على الإنترنت، ونيتنا هنا إننا نوضح الحقائق عن النيوبيوم، وقبل كل حاجة نوصل محتوى موثوق من غير أي تدخل،
وبطريقة بسيطة وسهلة للفهم. دلوقتي لو حابب تعرف اكتر عن النيوبيوم، في موقع اسمه newbiome.tech، في مصادر موثوقة بتتكلم اكتر عن النيوبيوم واستخداماته، وهسيب لك لينك في وصف الفيديو. يا ريت تدعم الفيديو بلايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصلك كل الاشعارات. ده كان كل حاجة يا اصدقائي، تحياتي ليكم واشوفكم في الفيديو الجاي.